بطاطا. Bien sûr غير شويه داخل لا بزاف. طيحت طيحه شاينه، اقسم بالله غير ناحيه ال live قلت دوك يروحوا يوزعوه داك السوشيال ميديا. لا غير طيحت طيحه شينه. ما في ديريها وحدها بالصوص ده ما كان. ما في ديريها غير هي الصوص ده ما كان. هذه. لا صافي كيف هي صافي. انت ديك الخطره كنت شويه الخطره اللي فاتت درتي لي مع الدجاج، بصح ما ديروش الدجاج، درتي الدجاج بالمشروم وواحد الصوص هكذا وحطيتيها في الطاسه. او كاين chicken اللي تحبي، او كاين مصوره تاع chicken في الجبال parce que كاين هما يداوها راهم يديروها بصح وحدها تجيب ال bonne sauce تاع المشروم علاش خير. نقول لك وحدها نديرها. لا دوك نحط لكم نطاقي لكم le lien تاع la recette اللي راح نديرو اليوم. ها يا يما يدي تكسرات يا يما. ها اليوم بيتزا اختي، ها باش ندير بالك اليوم وحده ونزيد نخلي لهم وحده غدوه. انا غلقت عليها هنا يا يما على يدي. خليكم في الزوز. بصح نقدر ندير la purée بزياده ونسربيها معاها. لا لا اختي نقدر يا parce que معني كندير الصوص. بصح هي لداخل تجي معمرة purée وال chicken كي ديري bonne sauce تقطعي وتاكلي تجي top ونبي صلينا عليه. انا استنى كيس هذه هي. كاين تاع الدجاج وتاع اللحم، حنا اليوم راح نديرو تاع اللحم، راح ندير لكم الطياب باش نطيبو. ميرسي. عيطوا على باش لا ماهوش جاي نحي من راسي. اوه جيب give me a balloon. Yeah. Give me all the balloons. So he play only outside or me on outside? Yes. غير outside TP. او ما تقولوش ما درتولكمش، ها. حصريا على قناتي راهو درت كاين تاع اللحم وكاين تاع الدجاج. ها. Okay, put them here. هاني بانكليتو ال plat تاع اليوم. ها. You know how to make a water balloon? هادو صغار تيتي. I know. اخرج عليا. Who? You. Not me. ما نحبكش تدور في الكوزينه وليدي، روح. Yeah, صغار. It's small. It's very small. Maybe try this one. I know, no, don't. It's not gonna work. Try it. It's not gonna work. Can you look big? Yeah, it's very good. See? I'm Jay. اقسم بالله العظيم غير طحت من الكرسي. ماما، الله يعطيك don't like هما شكون كانت معايا في ال live تاع مقبل؟ بهدلوها هذه اللي تقول لكم غير تكذب على جال المشاهدات، بهدلوها. Give me a try. انا وراس يماكم شكون كانت في ال live تاع مقبل تقول لا ما طحتش من الكرسي en direct ولا لا؟ لا كاين واحد يطيح من الكرسي يقول طحت على جال المشاهدات، انتوما كارثه. اخرج. خلينا يلعب معاه. جبتي له les boots. اقسم بالله راحوا تلبوا فيا حتى لا ما تمنوهاش، تحت من الكرسي ما تمنوهاش. واش بيكم مرضتوا بيا اختي؟ ما راح تحبسي عليا والو، عطاك النعمه هكذا تسيل عليا انا، تكسري في راسك. نطيب حتى انا ونموت هكذا، نقعد لكم هكذا هكذا، ما الضبيح تاعكم تقلبت من الكرسي. روحي نوكل عليك ربي ان شاء الله. وجه الشر قالت لك على جال المشاهده ما تعملوهاش. روحي روحي ديري خدمه في حياتك، روحي. اقسم بالله غير تقلبت من الكرسي، هذا وين تقلبت في ال live اللي فات ونحيته. وجه الشر. شكون اللي كان معايا في ال live مقبل؟ تعيشوا صح. طاح صح والله غير طاحت من الكرسي. شفتوهم؟ اكتبوا غير اللي كانت في ال live، اكتبوا باللي شفتوني كي طحت من الكرسي. تقلبت هاي يدي هذه كاع راهي مندوبه. قالت لك هاي تكذب. وختي جيبي لي تاويل باش نلوي البوراك، جيبي التاويل. بارطاجيو ال live سكارة فيهم العديان. باش نجيب لك؟ التاويل هذا ها زي جبت الزيتون، الفرماج حطيه هكذاك من تحت لتحت، ما تحطيش الماركات. فانا قلبت من الكرسي، قالت لهم تكذب. تلبوا فيا يا اختي، حابين يهربوا. ما تهربوا حتى واحد، يحبوني. كسروا في راسكم اختي، المحبوب محبوب. يحبوني يحبوني، قاعد يكسري في راسك. هكداك راح نوعو في الطياب، وراس الصماغي راح نوعو. ماكلين ماكلين. اني حددت لكم la recette اللي راح نطيبوها اليوم. ها حد فهم تسمر عليه. كيف انا من الكرسي تقلبت. اكتبي بيتزا façon عمري، même la pâte راني دايرتها لكم اختي العزيزة، والله غير راني دايرتها la pâte عمري. طفي الشوفاج لولو، ربي يحفظك اختي. والله غير هذه كاع دوك مع بالي الضر ما يجيش عليا من هنا، طحت هكا على هنا. زيا سبقت يدي. اليوم حكمت له يقعد هنا. تبكي يا عمري يا عمري يا عمري، قلبي قلبي. علاه؟ بصح I tried, it is too small. I could bring them again. رجعها. I'm gonna try one more time. إذا ما مشيش الحال، ما مشيش الحال. Give me, let me try. سير. Give me a try. هات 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 هات. شنو قال لك واحد جبنا باللينز هكذا خط صبعي؟ Dad. ها؟ See? It's enough, enough. It's worked. I told you. Go get another one. Small. I'm so happy, Nana. Go get another one. Pink. Woo! I can't believe Nana help. I'm gonna pull this outside. Yes, outside. بالك inside. الله يتيك. We can be super. Woo! How do you make that? Are you the best? I am the best. والله روزماري le thym كنت جبتو فريشك. Oh, fridge. It's not. ما نحطش في الفريجيدار. ربي. ما نعطيه لمن، والله ما نعطيه. قدامك. I'm so happy. Work? It worked? اخرج عليا. Give me a try. اخرج عليا، اخرج، مانيش حامله. اخرج. ايوه. Outside. خرج عليا يا اخرج. And then you go down that اخرج. one. مسكينة يا عمري. آخ نزيد زغدها، زيد توجع كتر. قولوا لي البنات واش ندير في يدي، قولوا لي. اقسم بالله يا تيمو تزيد تحل الباب غير نروح Nana, I الرامي. found a balloon. برافو. نزيدو. Yeah, another one. In the purple. Purple. Yeah. Purple. In pink. Purple. And another pink and purple. I'm so happy. Enough, enough. عندي راجل اختي اليوم. Try that again. Small. Whoa, no. يدي كيش تخبطت يا يما. I don't do it. خرجت فيك العين، خرجت اقسم بالله غير تقلبت الصالة مازال ما كملتوش. يا وختي يا وختي يا وختي يا وختي، هاي مزار الله يا Enough, enough. انا غير نقرا غير انا نقرا غير الشيطان على بالك. Give me it. تخرج عليا بالك كاين الماء، بالك ندير كاع الصالون. او قلنا برا. يا وخدي آيدي آيدي. آي. وحق الله تخلصيها غالية. ديري لنا السلطة هذيك اللي سميتها. انا نشكي وانتي تضحكي، وقسما بالله غير تخلصيها غالية. Nana. تكفي هذا ولا ما تهضريش معايا. شوفي منيتي. راكي تضحكي من قلبك، ما تكثريش باش ناكلو قدام. راكي تضحكي. خلاص. شوفي فيا العديان. جوين. راني نتوجع صاحب راس يما. اوي تيمو. ما قصديهاش. I broke my hand. تيمو، mommy fell down. Mommy fell off the chair. والله غير طاحت عباك وكشتيني، كاين اللي شافوني en direct. Because you're not doing a water board. شبعوا الضحك عليا. ماما بدي غير من الفلفل حلو توم. We don't do كيما تحبي تعود. one more time. I will spank you. We don't do water one more time. And I'm gonna put it in the bin. زبطيها يا وختي، واش نربط واش نخلي؟ هذا اخرجي منا، اخرجي منا، اخرجي منا، اخرجي منا، اخرجي منا. مصباح انت تضحكي. اخرج، اخرج منا، اخرجوا منا كاع، اخرجوا منا، اخرجي، اخرجي منا. خلاص خلاص. زيدي تضحكي تشوفي. ليش نضحك عليك؟ زيدي تضحكي، خرجي عليا. انا تقلبت من واسمويا تضحك. وحق بيت ربي غير نخرج. تقلبت من الكرسي يا رب العالي. شفاو فيا العديان اليوم، شفاو فيا العديان، هذوك الستوتات المسمومات، هذوك عرايس بيضات، هذوك البلوندات، هذوك les fausses blondes، هذوك المسمومات القاسحات، العجايز بيبات، عجايز بيبات اللي نهار ما يتالبوا فيا. روحوا ان شاء الله يعطيكم موت. شدني بالضحك والله. تالبوا في جدي. ما نكثرش الشيطان باش ما تجيش مالحه. ايه نعم. مرتلها. ضحكتي من قلبك بالصحة. كثري فرماجة بعدا في la purée راح دير لك راكو تضحكوا، اقسم بربي غير دوك نكوبي ال live. راكو تضحكوا، راكو تضحكوا عليا. اقسم بالله غير يدي كاع paralysée ورانا عواشر. تضحكي عليا اختي، معليش ربي يسامحك. شوفي لي زيتون الكحل، والله ما نزيد النوض. ما كانتش معايا قسم، كانت تشبح. لو كان هي كانت هنا تقول لي باللي الكروية هذه كاع parce que رحت ندير كبده بالشرمله بالتخبيه عليها. رحت ندير الكبده بالشرمله بالتخبيه عليها، اقسم بالله. رحت نحوس الكروية، هي خباتها هنا الكروية، وانا رحت جبت sachet جديد، طلعت الفوق بالكرسي، جيت هبطت قلبت، اقسم ما امنتش للدوكا نحيتو ال live. لو كانوا حطوني دوكا في ال news والله غنحيتو ال live اقسم بالله. يا اختي باش ما اختي باش ما نشفى. اليوم دار مرقاز normalement مليحة ويلعبها، يقول لك زعما مرقاز مليح. راح ندير به بيتزا اختي. واش حبيتي؟ الزيتون تعيش. زيتون كحل. ونا شوفي ولا ما كانش عطيني قرعه جديدة تحتها، بصح على بالي من كثرة الدوزان. ولا كاين بوراك محلول جيبي لي الديور هذوك، نحي نقصي علينا. انا وراس يماك حاجة اللي ما تصلحش تقلعيها. خلاص قلبت علينا وما راح تزيد تجيب لك الوسمو. ما كانش زيت. هاكي هاي من normal، هاي لك هاي باطا من تحت، هاي زيتونه كحلة. انت جاتك اليوم تلصق فيا، اليوم جاتك اليوم ما تخرجش منها. وروح فوي بواي، خطيني مانيش قادرة، خطيني ماني حابة نهضر مع حتى واحد. ما فهمتش علاش هاوي تكوب هاد ال live. نقصي هذيك واسمها شنو؟ والله ما فهمت وصرالهم يا اختي، مانيش نقدر ندير les lives normal. يا خو c'est pas possible. البنات ديروا j'aime، والله ماني نشوف، مانيش نقدر. ايه l'image ما راهيش nette يخو. كيفاش signaler بالك هبطت l'image كاع. الله ما دارينيش. شوفونا نضحكوا شوية. هاي داروا لي شغلهم، هاي l'image ماشي nette. شوفي ما كاش l'image كاع. خرج في المطبخ. انا تالبه بالتو اختي كاع بعد الدنيا كاع تالب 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 خلاص. هبط ديروا j'aime ولا مانيش نشوف. الحباب نكوبي ال live ونعاودو، نكوبي ال live ونعاودو، نكوبي ال live طلعنا، نكوبي ال live ونعاودو، ما طلقونيش خلاص. حسبي الله ونعم الوكيل.